أحسن دواء للسعال من وصفات الزمان الجميل، الوصفة اللي كانوا كيستعملوها جدودنا، دقة بطلة الكحة. الوصفة اللي غنحتاجو فيها الحليب ديال البقر، الا ما كانش متوفر غادي نستعملو الحليب ديال الخنيشات. غادي نحتاجو المعلقه ديال الزعتر، وغادي نحتاجو اللوز القياس ديال 2 معالق ولا 3 معالق كبار ديال اللوز اللي غادي ندقوها في المهراز ولا نطحنوها بالخلاط. وغادي ندير الحليب ديالنا يغلى، غنخليوه في هذه المقادير هذه يطلق مزيان، من بعد كنصفيه وكنشربوه. راه مزيانه للسعال ولا الكحه، ومزيانه حتى لهشاشه العظام.